حيا قيوما سميعا بصيرا شهادة وحدة صاحبة ولا ولدا عبد الله ونبيه محمد أحمد الأنبياء محمدا خير البشر رحمتك الله الصمد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أنوار أحمد الأنبياء محمودا ومقصوما وحدة كاملة عاملة شاملة ومتقنة في الجلال بالبراهين التي لم يسبق إليها من مخلوق ومنزول صاحب علم وحكم ونظم سواء كان نبيا ووليا حبيا طبيا رزقيا شفيعا أمة أسوة حسنة صراطا نبية حسنا منظما شرفا مجسما نبيا محترما رسولا سلاما وتسلية وتكرمة ومغفرة
صراطا نبيا إماما نبيا إنعاما نبيا أنورا نبيا أشرفا نبيا أحسنا نبيا حسنا نبيا مكرما نبيا عبد الله ونبيه محمد أنورنا محمد أحسننا محمد أجدرنا محمد جميلنا محمد متيننا محمد أميننا محمد مكيننا محمد أنور الخلق جميلنا محمد أحسن الخلق أميننا محمد نزيلنا محمد وأنزلنا محمد إحساننا محمد إعلاننا محمد إكرامنا محمد أجبرنا محمد وأحببنا محمد اللهم صل على محمد صل على إمامة محمد لطافة محمد كرامة محمد تلاوة محمد شفاعة محمد أمارة محمد جبال محمد بحار محمد وبحر محمد اسم محمد وجسم محمد وقسم محمد رسم محمد وأجل نقل فضل محمد ميعاد محمد ميقات محمد ميلاد محمد منال محمد ملاذ محمد مداد محمد انتقال محمد ارتحال محمد ذات سات محمد كتف ذات محمد بذل ناس محمد جميل محمد المتين محمد مكين محمد زمن محمد زمانة محمد أمانة محمد دمار محمد طهارة محمد لطف محمد ألطاف محمد آيات محمد أعمال محمد آمال محمد صلى على محمد محمد اللهم صل على محمد أبا نسامة محمد كرامة محمد دلالة محمد اللهم صل على محمد صابر الصحابة محمد وعلى آل محمد انتقال محمد ارتحال محمد منال محمد مقام محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد محمد سخاوتنا محمد طهارتنا محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وبارك وسلم ناصر وسلم ومرحبا وسلم وعبد وسلم عبد وسلم ومرحبا وسلم حسن وسلم وقبر وسلم ومدر وسلم بدار وسلم إنعام وسلم روضة وسلم
وسلم وعليهم وسلم يدانا وسلم أمانا وسلم حسنانا وسلم شريفانا وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم سلم عليه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.